السلام عليكم متابعي قناة قديده مع مليكه، كنتمنى تكونوا بافضل الاحوال وانتم كتشاهدوا معنا الفيديو. اليوم ان شاء الله نصوروا معكم واحد البيتزا بواحد الطريقة شكل. المهم هاد البيتزا ما فيهاش عجينه نخلوها تخمر، هذه مباشرة كنديروا لها الحشوه ديالها وكندخلوها الفران. بيتزا سهلة بدون مجهود، مباشرة سهلة وسريعة. المهم اخوتي عندنا هنايا شوية الدقيق والزيت، كاس الا ربع ديال الزيت، وعندنا الماء، بيضة وخماره وحده، وكاس الحليب والطون والكفته ومطيشه محكوكه وفيها العطريه. ونبداو على بركة الله نقطعوا معكم هذا الفليفله هذا خوت، يا بسم الله. حيد من فوق ديك الحاشية، ما تقطعش فوق الحاشية. رجع هكا. المهم اخوتي حنا قطعنا الفلفله ديالنا. هنا عندنا شوية الكفتة. حط الفلفله. ودابا الكفتة غنديروها مع الكفتة. وشوية نقربوها شوية. هز بالموس، هز بالموس. دابا نديرو العجين. بسم الله. خلاطة ماشي. شوية الملح، قريصة ديال الملح. لا درتها. كاس معلقه ديال السنيده. المهم اخوت راه déjà درنا فيها شوية الملح في البداية. 4 ديال الزيت، غير الزيت، 4 ديال الزيت، كاس وربع، كاس الا ربع، كاس الا ربع ديال الزيت. انت تتاكلي الطنجره كتديها العيد، ما تتزكيهاش. درتي السنيده، كتسالي معلقه ديال السنيده، ديال معلقه ديال الخل، ما تكونش عامرة، ما تكونش عامرة. بارك صافي. الخميره، دير معايا شوية الخميره. زيد انا باش لا طاح الدقيق ديال الخميره يطيح هنا. غير ناقص الخميره ديال الدار. الخميره ديال الدار راه معلقه. غير نص معلقه. نص معلقه. بين لي نشوف واش درت. صافي بارك. عندنا المعلقة تكون كبيرة درنا على النص ديالها، وراه فيها الخميره ديال الحلوة وحده كتحسي السنيده. درتي في معلقه السنيده ومعلقة الملحة. صافي حيد اللي درتيها، حيدها من الحلال باش ما تتغلطش تعاود ديرها. لا الماء هو الاول. الماء والحليب. كاس الماء اللي درتيها حيدها منه. كاس الحليب، غير الحليب، كاس الحليب. يلا دير دابا كاس ديال 3 كيسان ديال الفواص، كبي كامل. نخليها مازال غنزيد. كاس ثاني ديال الدقيق. هذا راه طقطق ثاني بحال قبيلة، والله ما فيش لا دقيقة ما والو. علاش يتقطع؟ ندير ورق على دوك الشفار باش ما يبقاش يتقطع. دوز عمر هذاك الكاس الاخر، غادي يخسر لك ثاني. الضو كاين ورق عليهم ثاني. نخلط مزيان، ما خلطت لك تجي مفشفشه. عارف شوية المهم مع خلط. هادشي كامل يلا دقيقة واحدة. نعرف بزاف غادي طيحتي داكشي نبدلها. هز بحال تهز الفوق، هز هذيك، قلب الحشوه، هز الحشوه الفوق هاكا بشوية، حتى يدك طويلة، حدا يدك غير بشوية. حرك حرك باقي داكشي مطول 2 دقايق. بحال تطرب هوك هوك هاك. يلا خليه يرتاح، صافي خليه يرتاح، غتكفي كلشي. ندوزو المطيشه ديالنا. غادي ديك العاش خاصها تختار شوية. خليوها تختار. ذوق الملحة هكا، ذوق الملحة. كان خاص زيد شوية. هاكي مزيان. حط القش. نخليوها تشرب. شرب شوية ونعقبو معاه. زيد فوق. سير سير. طيح بالعرش. زيد سير القنطي، سير خاوي البلاصة ديالك خاوي عمرها. حيد هذيك اللي حتى حاجة دخلتي ليا البرمة. بلا ما تقرقب غير شوية. OK مزيان مزيان. صافي انا نجيب العشق واحد ديال حيت صافي دير عشق اخرى باش دير المطيشه. خصها بحال هكا صافي. خلي هذاك الشيء انا شاد ديال الفيديو يلا في دقيقة واحدة. واو شحال دقيقة. راه مقويش تجي بزاف مطيشه. بحال تخطط من الفوق من تبغي تحركها. حط وسط حط وسط. خذ الفرشيطه، خذ الفرشيطه دير بها بركة تشوف. بركة لا خطط خطط. لا لا كيفاش؟ طول طول بحال بحال بحال. انا نوريك انا نوريك. بحال تتحرك واني غير شوية غير من الفوق. انا قلت قبيلة راه ليا لا متحركش ما تغطيش هذيك غير بشوية بشوية. سير الجنابة الثاني، سير الجنابة. متخليش الدقيقة غطي لك المطيشه. اجي هنا اجي هنا. زيد شوية ديال المطيشه بالجناب، زيد زيد شوية ديرها بالجناب بالجنابات. زيد ثاني شوية هكا بالجناب اخر هكا. زيد شوية يلا صافي. دابا دير بالفرشيطه من الفوق، غير من الفوق دير. وقفها وقف الفرشيط، قلبها قلبها وجر. يلا جر تاني لهنا، جر لهنا. لا لا قلا لا قلا نعرف هاكا. جي شد جي شد جي شد بشوية صافي. يلا حيد بركة، غطي ديك البلاصة اللي من صافي. يلا حيد صافي بركة عليك. صافي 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 صافي. خصهاش تحرك. يلا دير دابا الحشو. شتت على كل شي الجناب. شديتها على كلشي، على كلشي، تبقى واقف. سير للجهة الاخرى، نشوف البلايص اللي خاوي ندير فيه. صافي غادير الفلفله ديال الا درتيه هكاك راه ما عاد قدك شتتها. منين جيتي يدك لي هادشي كامل ويلا 2 دقايق من قبيلة. يلا دابا يبقى لينا غير من يطيب نديروها في الفران طيب. هي دابا درنا لها الكفتة ودرنا ليها الفلفله مشوية. بعد ما تخرج من الفران نديرو لها الفرماج، نديرو ليها الحوت، وبعد ما نخرجها من الفران راه نقدموها، نعاودو نعقبو معاكم. خليكم معانا. يلا الخوت، حنا بعد ما طابت شوية جبدناها من الفران. بعد ما طابت جبدناها من الفران ونديرو ليها هذا الحوت طون الفرماج ونعقبوها بالصهد. دابا هو الطون بالجناب، طون بالجناب متبقاش تكون غير وسط. تعصبني مالك، تعمر الجناب، عمر الجناب بالحوت. شوية كاع شتتي فلو. شوية حضر يدك ديما الجناب هما الاولين، وحضر يدك تمجي. عمر الجناب، عمر الجناب، هنا هنا هنا. من الجناب صافي. دابا غنديروها تصهد شوية، يدور الفرماج ونقدموه معاكم. لا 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 متبقاش تحطوه وسط. نحط بلاصة كاع ما فيهاش. ناخد دابا بيتزا رائعة. يلا دابا نعقبوها للفران. نحل الفران دابا. شد يدك مزيان. طبعا الخوت هاد تصاهب ونحيدوها في الفرن. هيا الخوت تصاهد، لما تصاهد نحيدوها. نقدموها معاكم، تنقدموها بعصير ولا نقدموها بموناضة. هانتوما الخوت جات الخضار. نقولش لا لا تحت بلاش. هانتوما عرفتي هانتوما الخوت كيفاش جات، تبارك الله راه هشيشة، ديك هشيشة بزاف مقدرتش انا نهزها، زوينة. هانتوما تبارك الله كيفاش جات من تحت، هانتوما هشيشة وزوينة. وهذا هو، تفرجوا لنا في الفيديو كملوا، الله يرحم والديكم وما تنسوناش من لايك. وهذه هي بيتزتنا راه جات زوينة، شهوة منها.